الدراري، البنات، الكتوبه اللي كتقرا كيصنعوا منك واحد الشخصيه. انت هو الناتج ديال دوك الكتوبه اللي قريتي. قريتي كيفاش ادارة المال والاعمال، غادي développer راسك في ذاك المجال. قريتي كتوبة ديال ال marketing، غادي développer راسك في ال marketing. غتقول لي انت والو، لان راك ما قريتي والو. كون قريتي غادي développer automatique، وملي غادي développer حتى المهارات ديالك مع الممارسة غادي تطور. ما قريتي والو، راك والو. انايا تزاديت ولد دوار زيكي. اشنو كان ماستريو في دوار زيكي؟ القاسم المشترك ما بين دوار زيكي ملي كنا صغار، دابا كاين بزاف ديال التحسنات تمايا. دوار زيكي اصلا مابقاش دوار زيكي كان، فهمتي؟ كانوا بزاف ديال الحوايج داروا فيه، ملاعب داروا فيه شانطيات، تبدلات الحياه، ما بقاش داك دوار زيكي كان. كاع سيدنا كاع زار دوار زيكي ودار واحد التدشين للملاعب. المهم، دوار زيكي تندوان على شحال هادي، ماشي دوار زيكي ديال شحال. واحد تقول لي مشيت تمايا ولقيت الدنيا زوينه، تندوي على شحال هادي، الجيل ديالي. تزادينا الاخوان تمايا في دوار زيكي، الوليدات الصغار، حنا القاسم المشترك بيناتنا هو السبان، تخسر الهضره، تحشي ليه الهضره، تطليعه طلع عليه، تمرضوا في حياته، بونيه، مضاربات، صيفطوا لدارهم بهاد الحوايج مشرقين، ولا يصيفطوني حتى انا حوايجي مشرقين. شحال من مرة رجعت للدار حوايجي مشرقين. عادي، هادشي فاش تزاديت. ولكن ملي كتكبر كتبدا كتقرا شي حوايج. ملي بديتي كتقرا كتلقى داكشي كيدار ما غاديش مع داكشي اللي ولفتي، لان انت كانت تبان لك الحياة سهله. الحياة هي كلاشات وباغي انت تكلاشا. وتيجي روبرت جرين، قريت واحد الكتاب ديالو، قال لك اودي راه واخا تربح clash راه ما ربحتيش شي حاجه، خاصك تركز على الانجازات وشنو درتي، وانك خاص دير واحد القيمة مضافة وتصنع وتدير وتفعل. وكتقول لي دابا عمي روبرت جرين راه ساهله، اللي ساهله هي الريح نكلاشي، وانت كتقول لي صناع ودير. هادشي راه صعيب، هادشي راه ماشي ساهل. خصك تقرا الاخ، vraiment خصك تقرا، لان انا كون ما قريتش وما رفضتش دوك الافكار الاخرى، لان تنقول في الاخر هاد الافكار كتبينهم ناس واصلين، donc خاصني حتى انا نامن بهم ونطبقهم. اما الساهل هو الكلاشات. الكلاشات يقدر تكون ما داير في حياتك والو. نفترضوا دابا انت واحد تتفرج فيا، ما داير في حياتك والو، ممكن دابا تطلع تبدا تكلاشي وكذا سميتو، تربح اليوم بالليل راك رابح، على المدى القصير راك رابح، على المدى البعيد راك خاسر. على حقيتاش انا ماشي نتجاوب مع ال clash ديالك وغادي نمشي، غادي نبقى خدام، وغادي نجي انا وياك نبغيو نضربوا في النتائج. نقول لك انا اخويا صنعت شركة خدام فيها 300 الناس في المغرب، اكثر من 100 الناس على برا، ومخدمين اكثر من 300 اسره، وفي يوكان تنديروا قدا قدا، ومخدم اكثر من 50 اسره و50 من احسن الناس compétents في المغرب. هنا ما تقدرش تطير، هنا تبغي تنسحب باش تلقى مسلكك هيداك، تربح على المدى القريب، على المدى البعيد ما تقدرش تطير. وعموما ولد ولا بنت، عموما ولد ولا بنت، الا كنتي كطمح في الحياة وغادي في شي اتجاه وغادي نحو التميز، انك تولي من 3%، 97% هذوك ناس معمرين معانا، خلقهم الله معمرين معانا في الدنيا. الا بغيتي تطلع تولي من دوك 3%، تلقى مشاكل مع دوك 97%، وهذاك هو ال test اللي كيصنع منك يا ناجح يا loser. ما منكش، فهمتي؟ بلا ما تشكلي تقول لي وهما وكذا وطاطات، لا، هذا هو الامتحان باش نشوفوك واش نجحتي. غادي كتقرا مزيان، غادي تاتاكا، غادي تاتاكا، واش غادي تلاشي ولا تبقى مكمل كتقرا مزيان؟ هضرتي بقيتي مع هذا لا وانا كذا كتفسر، الله يعاونك، ما بقيتيش كتقرا مزيان. بقيتي صابر وكتقرا مزيان، راه النتيجة كتسناك في الاخر العام. و bien sûr هما ملي غادي يجيو معاك في النتيجة تلقاهم ما داروا والو وتلقاك انت درتي. واش تصبر حتى الاخر العام؟ تما فين كاينه اللعبه، واش غادي تصبر وتبقى مركز في داكشي اللي كيعطيك على المدى البعيد؟ تما دابا يقدروا يكونوا عجبك هاد الافكار هادو. اللي بغيت نقول لك هو حتى فكرة من هادو ما ديالي، هاد الافكار كاملة جات من كتوبة قريتهم، وبالتالي هذه هي اهمية القرايه. وبغيتك حتى انت تقرا، لان الا قريتي كتوبة ديال الناس واصلين ودرتي راه ساهل. راه اللي ساهل هو انايا نسالي راسي دابا، الحمد لله واصل واحد statut في الحياة بخير، ندير رجل فوق رجل وغادي نطلق لك لايفات، ما كاين طاط اللي داز، اللي بغى يطلع شي طيارة في المغرب ننزلها له. ولكن ما هي القيمة المضافة بعد 10 سنين؟ zéro. ولكن دابا الا مشيت كنخدم وتنتقاتل، اليوم الحمد لله خدام معنا اكثر من 300 اسره في المغرب في السعودي نيتورك كدا و50 في يوكان، ولا بقيت كنتقاتل من هنا لاخر العام هذا الرقم هذا يفوت 1000. ولا درت رجل فوق رجل وبقيت كنخص في الطائرات، ما غاديش نزيد، بالعكس يقدر حتى هادشي كامل يبدا ينقص وال résultat تدهور. عليها كتصبر وكتديها في الخدمه. وفي الحياة. راك مقاتل مقاتل، يعرف اين معركة غادي تختار. كان ممكن ندخل معركة الكلاشات، كاين عندي جوج ديال الاحتمالات، يا غادي ننجح فيها يا غادي نفشل فيها، كاين احتمال الفشل. ولكن مشيت اختاريت واحد المعركه، شحال من وظيفة نقدروا نديروا، اين شركات نقدروا نبنيو، شحال غادي نقدروا نكبروا هذا الشيء، شحال غادي نقدروا نعاونوا ديال الناس، شحال ديال l'impact نقدروا نديروا. هنا مقاتل، راه يقدر لا تقارنت مع شي شركة اخرى من دولة اخرى من دول الخليج وكذا، يقدر تقول لي راه حنا في هاد 3 سنين الاخرى، 4 سنين الاخرى درنا اكثر منكم، يعني انا خسرت هاد المعركه، ولكن راه still راه باقي رابح، راه باقي رابح. ولكن معركة الكلاشات ما عرفتش شحال يدير ربح فيها عليها، وهي السهله، هي السهلة عليها. الاخ حتى انت عارف اين معركة غادي تختار. انت في القراية كاين احتكاكات، انت في اي حاجة في الخدمة ديالك كاين احتكاكات. شوف اشنو مسلكك وسير مع اللي مسلكك وزطم وعفطه معلم. الا كنت الاخ كتقرا مزيان ولا كدير اي حاجة مزيان، انت في شي شركة واعر، غتتعرض للاحتكاكات والانتقادات، الصداعات كذا. كاين واحد اللعيبه، هو حاول تجر ديما الاتجاه للمعركة ديالك، ديال شكون اللي غادي يكون مزيان، شكون اللي غادي يقرا مزيان. الا مشاو معاك في هذا الاتجاه راه مزيان، كلشي مستافد. ولكن ما تعوجش تمشي انت للاتجاه ديالو، ديال شكون اللي في البلا بلا واعر. هنا ما لا هما مستافدين لا انت مستافد، حتى انت ضعنا فيك، فهمتي؟ عليها انا كتلقى المعظم ديال الكلاشات ديالي فيهم بحال هكا: حنا خدمنا، درنا قدا قدا، انت شنو درتي؟ حنا مستافده الحمد لله، معنا قدا قدا ديال الاسر، انت شنو درتي؟ حنا خلقنا مناصب ديال الشغل، طا انت شنو درتي؟ حنا المغاربة تياكلوا معانا، طا شحال كيدخلوا شهريا، انت شنو درتي؟ انا عطيت 100 مليون، انت شنو درتي؟ كتلقى الكلاشات ديالي غادي في هذا الاتجاه، يعني حتى الاخر كتخليه تيصنع de la valeur. الا جاي يتنافس معاك راه ولا كيقدم واحد القيمة مضافة مفيده. واخر حاجة الاخوان، واخا ما كتعجبكمش هادي نقولها، راه خصك تقرا، والله حتى خصك تقرا. شوف، ما كندويش لك على قرايه المدرسه، هي هذيك القراية هي اللي تعلمك تقرا. دابا المدرسة هي اللي غادي تعلمك تقرا، وعما قريب ان شاء الله راه هادشي اللي غادا فيه الدولة زوين، ديال غادي يقلبوا النظام التعليمي الانجليزيه، وهادشي شي حاجة زوينة تمنينا كون طرات من شحال هادي، لان الكتوبه كاينين ب l'anglais والمعلومه كاينه ب l'anglais، والفرنسيه لغة اكل عليها الدهر وشرب، مشات الله يرحمها، دفنوها دفنوها، بناو لها القبر شحال هادي. في المغرب كنا مزرفين فيها. اليوم الدولة عاقت وفاقت وصاي، قالت لك هاد الشيء راه ما مسلكناش، واصلا هذا الحالي في الفرنسي ما عندك ما دير به اصلا، ما تعولش عليه من هنا للدور، يقلبك مع الدور. اصلا هو تيضرب على المصلحة ديالو، اصلا هو اللي ما يمصلك دمك، فهمتي؟ هذا هو الحالي في الفرنسي، وبالتالي الدولة قلباتها l'anglais. انت تعلم l'anglais سواء مع الدوله، سواء المهم l'anglais نافعك نافعك. والخلاصة هي قرا وتعلم.